ما بليتو، بلبل حاله هالخيار، والله ما بليتو، بلبل حاله هالخيار، والله ما بليتو. يعطيك العافية. أهلين أهلين وسهلين، أهلين بالحكومة، أهلين أخي. ممكن تشرف معنا شوي؟ شرف معكم؟ ليش كفى الله شر؟ قال يا قاعدين يكفيكم شر الجايين. لوين بدي شرف أخي؟ على المخفر، سيادة رئيس المخفر عاوزك. ها رئيس المخفر مين يا ترى؟ العقيد أول سيف الدين؟ ما شاء الله حولك شو بتفهم بالرتب. ما في عقيد أول. مين لكان؟ عقيد ثاني؟ هلا بلا لعي فاضي، قوم امشي معي. إيه طيب لحظة لك، لحظة لإلا. جار الله يرضى عليك، عينك على العربية على بين ما ارجع، اعمل معروف يعني، واذا حدا بده يشتري بيعه يا اخي، بيعه اخطي، بس حط الغلة هون. انا لا دخلني ولا اخرجني، لا حدا غيري. لا يا جار، ليش هيك عم تحكي معي؟ قال جارك القريب ولا اخاك البعيد، هيك بيقولوا. طيب بتسمح لي امن على الرزق وغطي العربية؟ خلصني بسرعة. يلا فريرة هوا على قولة المصاروي. يلا يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. جاهز حبيبي، يلا يلا هاتوا. وهي إذن من مديرية البيئة، وهي ورقة من الإدارة المحلية إنه ميزاني مزبوط ووضعي بالسليم. بقى شو بتريدوا؟ أنا بأمركم تاج راسي، والعين ما بتعلى عن الحاجب، والمثل بيقول لك يا كمالو يا جمالو، قال له كل شيء عن مغتسل باين. عجيب والله وضعك كله نظامي 100%. شو عم نحكي من الصبح لكان؟ أصبح وينك؟ ليكني بين إيديك تاج راسي. بدي منك جارك هذا الصيدلي ما حدا يزعجه أبدا، مفهوم؟ لا ولو، لا توصي حريص، جاري ها مثل أخي وأعز. تشرف.